من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. ولا الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا وما تنفقوا من شيء في سبيل الله وما تنفقوا من شيء في سبيل يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها إنه هو السميع العليم. وإن هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق